السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. مرحبا بكم وشكرا جزيلا على 1000 abonnés، وصلنا ل1000 abonnés خاوتي، ومشكورين مشكورين، شكرا جزيلا. اليوم عندنا فيديو جديد نشوفو كلبة staff، نشوفوها قبل الولادة بعد الولادة، شوفوا معايا. ارقد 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 يا ريت، ارقد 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 يجيك شويه. هاي هاي ارقد ارقد. هيا موت يموت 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 يا امام واحد، موت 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 يا الله. هاي الله اتمرخدي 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 يا انا ترمك تمرخدي. وينو جيت وينو طيب ولا نسيتي؟ هاي اروحي من هنا نصحك. هاي هاي انفضي روحك. هاي اروحي نصحك، اروحي هاي اروحي صافا. اروحي نزيدك الجنب هذه بركه. صاي هذه هي جنبه وسيبا. ردي ردي في ساعه الجنب هذه. دوري نغسل لك الجنب هذه. هكاك دوري دوري هكاك دوري هكاك دوري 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 خلاص دوري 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 ريت دوري. هاي حكي هاي حكي شويه هكا. هاي لا لا تتلح لا تتلح. احلى لها. شوف البير هذاك. موتي موتي ريتا. راح نغسل لك وجهك، راح نغسل لك وجهك. انا غسلني غسل. يما لا يما حالها. عندك شي دواء؟ عندي دواء تاع القراد و ها نرجع تم. يلا نروحوا مع بعض. ها يا تفضل. طيب سلام. روح جيب لي السبته خليني ندخلها. كلاها البرغوث. هيك معلقه هي قدام. هاي هاي وش لك؟ دوك نزيد نجيب لك الدواء. انا كيما شحتي. ها نحيت الدعميش هاي. اسمي زين هنا. باك واش دير لي؟ البيدون تدخل وجهها خلاص في نفس البيدون. هذه الطريق. تشوف تشوف. هاي دوك تروحي راح نجيب لك الدواء. هذاك هو شحتي c'est bon. هاي هكا هكاكا. تخافش منها تخافش منها تخافش منها. هاي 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 شد. هاي كولر تاعو voilà. هاي مع 10 جرب. وهذا staff. مغمض عينيه. من بعدو هكا مغمض عينيه. مع 10. الله يبارك. ريتا. هاي أمه ريتا. ادخل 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 روحي بلاصتك. امشي ازرب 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 ازرب. ريتا. كما كنا نشوفوا خاوتي ريتا ولدت وجابت 10 جرا والله يبارك. اللي يحب نعطيوه جرو مرحبا به. يتواصل معنا. دوك نخلي لكم انستغرام في صندوق الوصف. تواصل معنا في الانستغرام ونشوفوا مول الكلبة هذاك يعطيك جرو وتربيه. اللي يحب تسمى اللي يحب يربي جرو. ودركا رانا نشوفو في هدية الحولية هولشتاين معروفة. ونروحو دركا يا خاوتي نكملو الفيديو، نروحو للمفاجأة الثانية تاع الماعز يا خاوتي. تبعو معنا، خليوكم معنا، تبعوا الفيديو للآخر، وما تنساوش كالعادة abonnez في القناة بعد يوصلكم الفيديو. ودي هي يا خاوتي، تبعوا معنا، نروحو للمعزة كملوا الفيديو. ان شاء الله.